جبت الحاجات من تحت. التلج ده تلج ايه؟ الجو حلو. بنت الدنيا ممطره. انت جايب عدس؟ هو الشتا ده محتاج ايه غير عدس؟ شتا ايه واحنا لسه دخلنا في الشتا؟ دخلت في الشتا؟ اه. امال النطره اللي تحت دي ايه ان شاء الله؟ ده نطرت شويه كده يبقى دخلنا في الشتا. المطره مطرت شويه؟ ايوه دخلنا في الشتا يا ماما. ده الدنيا تحت ملغوصه. هي عشان المطره نطرت شويه تقوم جايب عدس وتقول دخلنا في الشتا؟ ما كنت تصبر شويه. انا ما بحبش العدس يا عم. يا بنتي الجو ده محتاج عدس. تعملي عدس شوربه. جو ايه؟ الجو حلو. جو ايه؟ جو مطره ايه؟ امال انت لابس بنص كم ليه لما الجو ساقع؟ ما هو الجو هو مع العدس بالمطره حلو والله. لا انا مش هعمل عدس لسه، انا هخليه لما الشتا يخش جامد. وجايب لك بصل اهو شوربه. معرفش بصل ايه وعدس ايه اللي انت جايبه يا عمرو دلوقتي. انت مش قلت انا هنزل اجيب اي حاجه نتغدى؟ جبت تجيب عدس؟ طب والعدس ماله مع المطره دي؟ والله يبقى جميل. وانت فاكره العدس ده رخيص؟ انت عارفه الاكله دي كلفتني كام؟ كام يعني؟ العدس ده ب 20 جنيه والجزر ب 10 جنيه. والجزرتين دول ب 10 جنيه؟ والبصل اللي مش عاجبك ده ب 5 جنيه. يبقى 20 و10 30 35 جنيه. انزل يا عمرو هات حاجه تانية. انزل اجيب حاجه تانية. انزل هات اي حاجه تانية، انا مش هعمل عدس ده. انا متعود جو الشتاء تنزل الميه كده ترخ مع شوربه العدس. يا سلام لو عملت يا ابني لسه بقى بالثوم كده بالعدس. يا لهوي لسه بدري على اللي انت بتقوله ده يا عم. هو الجو اهو يا بنتي. الجو مطر. اعملي عدس. يلا. مش عارفه انا ايه ده. اول لما الدنيا تنطر اعملي عدس. لا مش هعمل عدس انا. امال هاكل ايه ان شاء الله؟ انزل هات اي حاجه تانية. انت ما قلتليش ليه اللي انت هتجيب عدس؟ هو المطره مطرت هو لازم عدس. يلا نعمل العدس. مش هتعملي اعمله انا. اعمله. ايه اللي اعمله؟ اعمله. عايز تعمله اعمله انت. انا مش هعمل عدس. وريني بقى هتعمله ازاي. بصي بقى انا طلبت معايا شوربه عدس واعملي حسابك طول الشتاء انا بحب شوربه العدس. انا ما بحبوش. ما تحبوش؟ انا عايز اعمل اعملها لي وما تبقيش تاكلي منها. طب ماشي يا عم انا هعمله لك انت وانا هاكل اي حاجه. اتفضلي. هاي خدي واعمليها بنفس. لا مالكش دعوه بقى نفس ولا مش نفس. مالكش دعوه. واعملي معاها فته. فته؟ بحب فته شوربه العدس يا عم. يلا